عليكم ورحمة الله. واش راكم؟ ان شاء الله الكل راكم في احسن احوال. اليوم جيتكم وصفة سهلة تري رابيد اللي نوجدوها في تري بو دو طون. دي اسكالوب دو بولي، وتقدروا تعملوا ميم دي اسكالوب دو فو، بصح انا حنعمل لكم بالبولي اسكالوب دو بولي او شامبينيون اي على موزاريلا. لي زانغريديون ماشي بزاف. نبداو دابور هادو جو في لي زاكومبانيي افيك اون بوري دو بوم دو تير. دونك راني وجدت لا بوم دو تير باش نغليها في الماء، ولي زانغريديون اللي رايحين نسحقوهم لهاد الوصفه هادي. عندكم معدنوس نقطعوه دوك ان بوتي مورسو، عندكم 80 غرام نتاع الزبده، عندكم دو شامبينيون فري دو بريفيرونس خير من هادوك تاع لي بواط، واحد 200 à 250 غرام. كوم رانا في فصل الشتاء كاين هاد لي بتي زونيون ما كاش بحالهم، خير في البنه في كلش. عندكم 6 ولا 5 سا ديبون، ها نعمل غير 5 يكفو. عندكم هاهم لي زيسكالوب سولون ديبون لي بيرسون اللي راكم في الدار. انا عندي 4. لا موزاريلا مقطعه اون ترونش، بيان سور سيل اي بوافر ودلا موسكات باش نزيدوها فوق اللحم. قبل ما نبداو الوصفه تاعنا كما قلت لكم راح نعملوها اكومباني افيك اون بوري. دونك انا حطيت الماء يغلي، زدت له الملح ونحط لا بوم دو تير تاعي مقطعه غروسيامون اي اون فا فير لا بوري. لو طون راهي تغلي، حنا تو سويت نجوزو لا بريباراسيون تاع الوصفه تاعنا. La première des choses qu'on fait, on va commencer par couper la queue نتاع les champignons. نقطعها كامل ونقطعوها دي ترونش ونولي لكم ان شاء الله. فوالا هكذا دي ترونش نقطعوهم كامل ونولي لكم من بعد. لي شامبينيون تاعنا راهم مقطعين اون لاميل، دوك ندورو لي زونيون نوفو نقطعوهم اون لاميل ونزيدو المعدنوس تاني اون فا لو سيزلي نقطعوه فينمون ونسبقو في لي زونيون نقطعوهم اون فين لاميل. سيو تقطعوهم شويه رقاق. سي بون لي زوني راهم مقطعين كامل، دوك ندورو المعدنوس نقطعوه تاني فينمون. بلو فينمون بوسيبل. Une fois que tout est émincé, ناخدو الزبدة ناخدو لا موتي تاعها نحطوها dans une poêle. Une fois الزبدة تاعنا دوق تذوب نحطو لي شامبينيون. On rajoute معدنوس ونزيدو لي زونيون كما قلت لكم، زيدو لي زونيون. نحطو مليح ونزيدو دوك لا نوا دو موسكات، نغطيو شويه نوا دو موسكات. ما تكثروش من لا نوا دو موسكات باسكو قاصحه. اون ميلونج بيان ونخليوها واحد 5 à 10 minutes لو طون لي شامبينيون تاعنا يطيبوا.
نغطيوها باش طيب بلو رابيدمون هذيك لا فابور. طلعوا عليهم في وسط لا كويسون. هنا راهم بداو يطيبوا. دونك هنا واش نعملو الفلفل الكحل والملح سالي بوافري. بون نخلطو مليح نغطيوهم ونزيد لهم واحد 5 à 10 مينوت حتى تشرب هذيك لاصوص كامله وتسيبوا لي زونيون تاعكم لي زونيون طابو والبصل الخضر كيف يكون طاب. نولي لكم من بعد لو طون لا فارس تاعنا راهي تبرد. on va préparer tout de suite la purée. لا بوري هذه صفيناها بيان سور وحطيت انا الحليب يغلي وزدت له شويه زبده. هذه لا ميثود ديالي انا كيفاش جو بريبار لا بوري. دونك جو برون ان باتور ونبدا نرحي. سي بون لا بوري رتحت بيان. دونك واش نديرو نعملو الحليب والزبده نفرغوه بشويه ونخلطو بالباتور. روحوا بالعقل خاطر سينو الحاله طرشكم. اي فوالا لا بوري راهي واجده. دوق مع يدكم غير تذوقوا لاسيزونمون. شوفوا شحال جات شابه. ندوق صافا سي تري تري بون. فوالا لا بوري راهي واجده. دوق نروحو نكملو لي زيسكالوب. ا تو دو سويت. نروحو نقليو لي زيسكالوب نكملو هذيك الزبده اللي خليناها. ندوبوها بيان. اون فوا تذوب نحطو هذيك لي زيسكالوب واحد 4 à 5 مينوت حتى يطيبوا لك بيان. فوالا بون تو دو سويت نقليو لي زيسكالوب. on va les saler poivrés. نعملو الفلفل الكحل والملح de chaque côté. نقصوا شويه النار ما تعملوش لو فو ترو فيت يتحرقوا لكم وما تعملوش قليل بزاف. on va les retourner. مازالوا ما عكاروش مليح مي سا نفي ريان باش نزيدو لهم الملح والفلفل الكحل ومن بعد نزيدو ندوروهم باش يعكاروا. انا راني مخلطه الملح والفلفل الكحل. تقدروا تزيدوهم شويه النار كي تشوفوهم طابو جوست باش نعكروهم. صافي نخليهم يطيبوا شويه ومن بعد نزيدوهم النار باش يعكروا الدجاج على النار دوري. سي بون دونك نزيد شويه النار. ونشوف بيان سور لا كويسون. اون فوا شفناهم بداو يعكروا نقلبوهم ونزيدو نعكرو الجهه الاخرى. نكمل نعكرهم من بعد
نحطوهم في غير جري باش نعسلهم في الكوشه. دونك نكملوا الوصفه ان شاء الله. سي بون ها معكارو نبدا نحطوهم في غير جري كي با او فور. انا عندي هذه تري براتيك. نحطهم ونحطوا فوقهم لا فارس نتاع الشامبينيون. فوالا اون فوا كملنا عمرناهم شاك ترونش نحطوا لها الموزاريلا. سي بون. دونك نزيدو نقطرو شويه هاديه من الفوق. Et on va tout rôtir au four. Voilà. Et on va mettre tout ça dans la grille. Vous avez comme une grille le four, utilisez la grille. Les escalopes راهم وجدوا. On les a un peu fait griller واحد 5 minutes sous la grille. نوجده لكم في طبق التقديم ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. سي بون. الوصفه تاعنا راهي وجدت كيما راكم تشوفوا. الاسكالوب تاعنا مع داك الفرماج من الفوق الله دايب avec une très bonne purée. ان شاء الله الوصفه عجبتكم وان شاء الله تجربوها وتقولوا لي في لي كومونتير. لا بروشين فوا ان شاء الله نعمل لكم دوطخ بلا ا peu près كيما هذا ولا فو سويتي حاجه بلو سبيسيال ولا قولوا لي في لي كومونتير. ما تنساوش تلايكي وتابوني وتاكتيفيو لا كلوش. Je vous souhaite très bon appétit ونتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.